اهلا بيكم وفيديو جديد. النهارده معاكم امير اسعد من قناه ديكور ورسم. النهارده معانا حائط ستيل زي ما حضراتكم شايفين، ولما تيجي تعمل ستيل لازم تختار الحائط الصح وتختار المكان المناسب والتقسيمه بتاعه الستيل عشان يبقى بالشكل اللي حضراتكم شايفينه. مش اي حائط ممكن نعمله ستيل، ومش اي حائط نقسمه بطريقه عشوائيه غير لما تكون مناسبه للحائط بتاعنا. أول حاجة بنبدأ نخطط. أنا هقول لك طريقة عمل الحائط دوت والتكلفة لكل حاجة هنشتغل فيها، بحيث إن أنت تبقى عندك دراية وعلم بالموضوع كله. أول حاجة هنبدأ نخطط الحائط بالشكل المناسب للحائط. يعني حتى لو العميل جايب لك شكل مش لازم تشتغل بالشكل اللي هو جايبه لك، بحيث ان انت ممكن تعدل فيه ويطلع شكل مناسب للحائط زي ما حضراتكم شايفين كده. اول حاجة بنقسم الحائط بتاعنا بالطريقة اللي حضراتكم شايفينها، وبعد كده بنبدأ ناخد مقاسات الشرايح اللي على الحائط، ونبدأ نجيب الستيل ال3 سنتي. الستيل دوت الشريحة 2 متر 44 ب35 جنيه أو ب40 جنيه. بنبدأ ناخد مقاسات الحائط ونظبطها، ونقطع على قد كل شريحة زي ما حضراتكم شايفين كده. بالمقص اللي بيقطع الستيل بناخد المقاس وبنبدأ نقطع كل شريحة وبنبدأ نراجع عليها. وطبعا كل شريحة بنعملها بنكتب عليها رقمها، بحيث ان احنا لما نخلص الحائط نكون مرقمين، ما نتلخبطش. اللي بيجي يشتغل بيثبت الشرايح بالستيل يكون معاه الأرقام، كل شريحة ياخد رقمها ويثبتها على الحيطة بالطريقة اللي حضراتكم شايفينها، ودي طريقة سهلة جدا. وبعد كده بنجيب السيليكون العظم التركي بنبدأ نشتغل بيه شكل زجزاج بالطريقة اللي حضراتكم شايفينها، وبنضيف على الطروف زي ما حضرتك شايف، بحيث دي أهم حاجة عشان تتثبت كويس. طبعا بنزود كل شريحة كام ملي كده، بحيث اللي هو يدخل تحت الشريحة التانية ما يبقاش في فواصل واضحة. زي ما حضراتكم شايفين بدوس كويس جدا على كل شريحة، وبعد كده ببدأ أثبت باللزق بتاعنا، وبثبت الشريحة تحت الشريحة زي ما حضراتكم شايفين، بحيث في الآخر الفينش يطلع شكله كويس جدا. طبعا الحائط ده خد حوالي 10 شرايح ستيل. ال10 شرايح ب35، الشريحة ب35 جنيه، ال10 شرايح ب350 جنيه. وخد أنبوبة سيليكون ب100 جنيه، سيليكون عظم تركي. الشرايح دي 3 سنتي. بنبدأ نثبت بالطريقة اللي حضراتكم شايفينها، وبنضيف كل شريحة تحت الشريحة بحيث اللي هي تبقى شكلها شيك في الآخر. ببدأ أثبت كل الشرايح اللي عندي بالطريقة اللي حضراتكم شايفينها كده، وبثبت بالشريط اللازق أو التيب بحيث اللي هي تثبت على الوضع بتاعها كده والسيليكون يعضم. وبعد 3 ساعات بتبدأ تشيل الستيكر اللي مثبت شرايح الستيل بالطريقة اللي حضراتكم شايفينها كده. وبنعمل حركة حلوة جدا وذكية، اللي انت بتفصل كل المقابل لبعض عشان لما تيجي تفنش في الاخر وتشيل الستيكر يتشال بسهولة ويطلع مظبوط. بعد كده بنجيب المعجونة الأون شيلد، معجونة طبعا بتكون شديدة عشان تمسك في الستيل والحائط. وبنبدأ نقفل جنب الستيل، بنبدأ نساوي الستيل بالحائط بالطريقة اللي حضراتكم شايفينها كده. طبعا ده شغل ستيل دفن، اللي هو ما يبقاش فيه حاجة بارزة بالطريقة اللي حضرتك شايفها. طبعا أنا أول سكينة بعملها أون شيلد أو أكريليك 900، بحيث الاتنين دول خامة قوية. فبتبدأ بيها السكينة الأولى، وبعد كده بتدي السكينة التانية عادي معجون دايتون عشان لما تيجي تصنفرها تبقى ضعيفة مفيش مشكلة. لكن انت ممكن تشتغل بالمعجونة دي سكينتين بس في الصنفرة بتبقى شديدة شوية.
ببدأ أقفل كل الشرايح الستيل اللي عندي، وبسيب المعجونة تنشف مش أقل من ساعتين 3 لحد ما تجف كويس. وبعد كده بلون معجونة دايتون، وببدأ أقفل سكينة تاني بحيث إن أنا أساوي الحائط كويس. طبعا لو انت عملت سكينتين ولقيت الحائط مش متظبط او الستيل مش مدفون كويس، اديله سكينة تالتة مفيش مشكلة. بعد ما بينشف كويس المعجون ببدأ أصنفر صنفرة كويس جدا، ودي أهم حاجة في الشغل، اللي انت تصنفر الأجزاء كويس جدا بالطريقة اللي حضرتك شايفها. الأجزاء اللي هي الفواصل والخطوط اللي أنا بشاور عليها دي نهاية المعجون لازم تكويها بالصنفرة كويس بحيث اللي هي ما تعملش حرف وما تبانش في الآخر. ببدأ أصفي الحائط صنفرة كويس جدا. طبعا مش بصور كل حاجة عشان وقت الفيديو ميبقاش طويل، أنا بصور الأجزاء وأهم حاجة ممكن أنت تستفاد منها. بعد كده ببدأ أجيب بلاستيك مط وأعمله اللون اللي احنا هنشتغل بيه. بلاستيك مط. ببدأ أخد فرشة الأول بالطريقة اللي حضرتك شايفها، وبعد كده بجيب الرولة وبدهن الحائط وش تقيل بحيث اللي هو يعني الوش يستر ويبقى كويس. انت اديت وش وما لقيتوش مناسب ليك او كاشف، اديله وش تاني مفيش مشكلة، اهم حاجة يبقى كله لون واحد زي ما حضراتكم شايفين كده. ببدأ أدهن الحائط دهان مائي بلاستيك مط، يعني الخامة اللي أنا شغال بيها دي 70/70. في طبعا خامات تانية كتير، بس يعني 70/70 دي خامة كويسة وشغالة يعني. بتبدأ تدهن الحائط كله. بعد ما بتدهن الحائط بتستنى لما ينشف، وبعد كده بنجيب البلاستيك. بعد ما دهنا البلاستيك ونشف بنجيب القطيفة اللي احنا هنشتغل بيه. القطيفة دي GLC. طبعا الحائط ده بياخد من 2 لجالون، يعني الجالون 2700، يعني 3 كيلو إلا ربع بالظبط. فانت الحائط ده بياخد من 2 رتل ل3 رتل حسب الرمي اللي انت بتشتغل بيه وحسب اللي شغال. طبعا احنا لو حسبنا جالون، الجالون ب850. بتبدأ تدي وش خفيف الأول زي ما حضرتك شايف كده. دي قطيفة بنخفها بنسبة 50 أو 60%، وببدأ أدي بيها وش وبسيب القطيفة التقيلة اللي أنا هبدأ أعمل بيها التأثير أو الشكل بتاعنا. بناخد جزء جزء جنب الستيل. وطبعا انت لما بتاخد جزء جزء أحسن ما تبدأ في الحائط كله، لأن الستيل كده كده مقسم الحائط أجزاء. فعشان القطيفة ما تلحمش أو تعمل لحمات منك، فأنت بتشتغل جزء جزء بالطريقة اللي حضرتك هتشوفها كده. طبعا بتحط الأول القطيفة التقيلة، وبعد كده بالمالك بتبدأ تعمل شكل التأثير. طبعا يعني القطيفة دي مش واضحة شوية عشان هي فاتحة ومش باينة في التصوير، لكن هي على الطبيعة طبعا واضحة جدا وهتشوفها في آخر الفيديو. ببدأ أعمل التأثيرات بالمالك وأرجع تاني على القطيفة بتاعتي اللي عملتها أول مرة بحيث إن أنا أخلي الحائط كله شكل واحد. طبعا أهم حاجة اللي أنت تفضل شغال بالمالك نفس الطريقة علشان الحائط يطلع نفس الشكل. زي ما حضراتكم شايفين كده بتبدأ مكمل الحائط، والحائط طبعا بيبدأ يظهر اللون ده فاتح بس بيبقى شكله شيك جدا مع اللون الذهبي الستيل. بنبدأ
نخلص جزء جزء بالطريقة اللي حضراتكم شايفينها. طبعا جالون القطيفة في حدود 850، والستيل في حدود 350، والسيليكون العظم ب100 جنيه. يعني الحائط ده بالبلاستيك البطانة هيدخل في حدود خامات 1500 جنيه. لكن لو انت بتعمل نقاشة الموضوع يبقى أوفر لك، لأن هتوفر حاجات كتير، مش هتجيب بطانة ومش هتجيب معجون، كل ده يبقى متوفر عندك. ببدأ أكمل الحائط بالطريقة اللي حضراتكم شايفينها لحد ما أخلص الحائط كله بنفس الشكل. طبعا مهم جدا إن الشكل كله يبقى متناسق شكل واحد. لو مش باين في الفيديو بس هو على الطبيعة طبعا، أو في آخر الفيديو هيوضح معاك. بعد كده ببدأ أشيل الستيكر بتاع الستيل على طول. وطبعا الفواصل اللي احنا عملناها تساعدنا، اللي احنا لما نيجي نشيل أي فاصل هتلاقيه بيتقطع بسهولة. زي ما حضراتكم شايفين الحائط بدأ يظهر. طبعا تقسيمة الحائط مناسبة جدا للمكان زي ما حضراتكم شايفين كده. بتبدأ تفنش الحائط وتشيل كل الستيكر اللي على الستيل زي ما حضراتكم شايفين كده. والشكل يعني هسيبكم تحكموا انتوا وتحطولي كومنت لو الحائط عجبكم. زي ما حضرتك شايف كده، اتمنى يكون الفيديو عجبكم، ولو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك. لو انت مش مشترك معانا في القناة اشترك وفعل الجرس ليصلك كل الفيديوهات الجديدة. اشوف حضراتكم على خير الفيديو القادم ان شاء الله.